Est-ce que كان على بالكم باللي في هاد les sacs de cuisson في ساعة برك تقدروا ديروا ابن plat؟ ارواحوا نبداوه مع بعض. عندي هنا بطاطا اللي كنت قطعتها مكعبات، ضفت عليها الملح والتوابل اللي راهم مذكورين في الفيديو، مع زوج سنينات تاع الثوم اللي يكونوا شوية كبار. نرابي السنينات تاع الثوم ديالي، بعد ما نكمل نرابيهم نروح نضيف باقي المكونات الاخرى اللي هي ملعقة صغيرة تاع la moutarde، طماطم مصبره، ما تكثروش، ديروا ملعقة صغيره، وعندي تاني كمية تاع الزيتون خضر اللي كنت غليته في الماء، شوية تاع الزيت، ونخلط المكونات هادو حتى ينسجموا لي كامل. وهنايا كانوا عندي des morceaux de poulet، هنا ديروا حسب افراد العائلة ديالكم. هنا كنت مارينيتهم بنفس ال marinade اللي درتها في البطاطا. نفرغ البطاطا هذيك في دوك les sacs de cuisson، نزيد نحط عليها ال poulet هذاك، ومن هذا الاناء اللي كنت درت فيه التتبيله نشلو بحوالي نص كاس ما باش نهبط كامل التتبيله هذيك ونفرغوا على البطاطا والدجاج. نغلق هاد le sac de cuisson بهذوك اللي يغلقوا الاكياس هذوما اللي يجوا معاهم في la boîte هذيك، ومن بعد ندير لها ثقب بالبرا وندخلو يطيب على 200 درجه مده ساعة وربع هكاك. ومن بعد ساعة وربع نجبدو، نفتح الكيس هذاك ونعاود نرجع البطاطا هذيك مع الدجاج يتجمروا لي من الفوقه. نزين le plat تاعي بالمعدنوس وشوفوا لي النتيجة كيف جا، راح يجيكم ابن plat.